ندوزو للتدي الرابع تhéorème ليميت. دونك نبداو بالexercice الأولاني. On étudie la durée des communications téléphoniques des appels dans une entreprise A, soit X la durée de communication des appels dans l'entreprise. يعني X هي شحال la durée ديال communication ديال les appels. On a la probabilité d'une communication supérieure à 3 soit égale à 0,1. شنو كيعني هادشي؟ يعني la durée ديال x هو la durée. بغينا x تكون supérieure ou égale ل 3 شنو كتساوي 0,1. هذا هو المعنى ديال هادي. قالك déterminer la loi de probabilité. دونك هنايا كيما قلت لكم قبيله فيما كيكون داكشي كتكون لا فاريابل متعلقه بلو طون وكيكون داك لو طون كونتينيو ماشي ديسكري. فاش كيكون لو طون كونتينيو راه كتكون لا لوا اكسبونونسيال. دونك انا راه عرفناها بلي لا لوا اكسبونونسيال غير خصنا نحددو لي بارامتر ديالها. هنايا غلط نورمالمون خاصكم ستريكتومون. دونك هاد بي دو اكس سوبيريور لهادي راه هي 1 موان بي دو اكس inférieur ou égal à 3. وهذه هي la fonction de répartition اللي هي 1 moins fonction de répartition ديال 3 هادشي كيساوي 0,1. والفونكسيون de répartition شنو هي بالنسبة لا لوا اكسبونونسيال؟ غادي نمشيو للريزومي. La fonction de répartition في la loi exponentielle هي 1 moins exponentielle moins lambda x. Donc 1 moins exponentielle moins lambda x. هنايا 1 moins غنديرها فاش نديرها هنا غتمشي 1 مع 1 وغتبقى ليا غير exponentielle exponentielle moins lambda x. شنو هي لامدا هنا هي 3. شنو هي x هي 3 وهادشي كيساوي 0,1. دونك شنو كتساوي لامدا؟ غادي ندير الالان ديال هادي. دونك موان الان ديال 0,1 على 3. Donc x suit la loi expo de paramètre lambda. Lambda غنحسبها عادي. expo de paramètre lambda. كما قلت لكم فيما يكون لو طون فكروا في لا لوا اكسبونونسيال. هنايا راح حسبوا لامدا عطاتهم هادشي هذا. دونك دابا ندوزو للكيسيون الاخرى. Calculer la probabilité pour qu'une communication dure plus que 5 minutes, sachant qu'elle a déjà dépassé 3 minutes. Donc, علما أن la communication دوزت أكثر من 5 ديال لي مينوت دوزت أكثر من 3 لي مينوت، فين البروبابيليتي باش أنها دوز أكثر من 5 ديال لي مينوت. هنايا عندنا لا لوا اكسبونونسيال. خاصكم تعرفوا بلي لا لوا اكسبونونسيال راها اون لوا سون ميموار. يعني إلا كانت عندي بي دو إكس supérieur ou égal à 5, sachant que x supérieur ou égal à 3, هادي شنو هي p de x هادي ناقص هادي donc 2. وهادي شنو هي 1 moins p de x inférieur. راه ديك ويغال راه ماشي زعما ما كتأثرش. هنايا 1 موان
هذه هي فونكسيون دو ريبارتيسيون ديال جوج، وهنايا فونكسيون دو ريبارتيسيون هي ان موان، دونك هادشي هذا شنو غيعطي؟ ان مع ان غتمشي تبقى اكسبونونسيال موان بحال قبيله، اكسبونونسيال موان لامدا اكس اللي هي موان جوج لامدا، ولامدا راه ديجا حسبناها، صافي غنعوض وغنحسب شحال تعطيني. ديك هي البروبابيليتي باش انه دوز كتر من 5 سنين، علما انها دوزات كتر من 3 سنين. دونك فوالا هادشي اللي داروه نحسبوه، عطاتهم اكسبونونسيال موان دو لامدا وحسبوها عطاتهم 21.57%. Donc, soit n égale à 50, le nombre total des communications qui peut passer en parallèle et d'une façon indépendante. دابا هنا هادشي اللي درنا في الاول راه بالنسبه للكومونيكاسيون وحده، هاد اكس هذا لا دوغي بلوتو بغيت نقول لا دوغي دو كومونيكاسيون ديال كاع لي زابيل، وهنايا هاد الاكس اي هذا هو لا دوغي دو كومونيكاسيون ديال ابيل واحد، و اس هي لا دوغي دو كومونيكاسيون ديال كاع لي زابيل. Donc, n égale à 50, le nombre total des communications qui peut passer en parallèle est d'une façon indépendante. Et les xi sont indépendants. On suppose que les xi sont identiquement distribués. Déterminer la loi de S. Donc, S كتساوي la somme ديال les xi من 1 حتى ل n كتساوي 50 كبر من 30. المهم انا نقول لكم انا درت هنايا كبر من 30، وهاد لي xi entre 1 et n راهم indépendants و identiquement distribués. فاش كيتحققوا ليا هاد جوج ديال الشروط كنقدر نابليكي لو تيوريم سنترال ليميت. سنترال ليميت شنو كيقول هاد لو تيوريم؟ كيقول بلي هاد اس نقدروا كتكونفيرجي لأون لوا نورمال دو بارامتر مو و سيغما كاري. مو راه هي لاسبيرونس و سيغما راه هي ليكار تيب، سيغما كاري راه هي الفاريونس. دونك فوالا هادشي اللي دارو هنايا. وهنايا كيفاش كنعرفو هاد الميو سيغما؟ كيما قلنا ميو راه هو لاسبيرونس، و سيغما هي ليكار تيب. دونك هنايا عندنا قلنا اس هي لا سوم ديال لي اكس اي. دابا حنا بغينا نعرفو بعدا غير لاسبيرونس ديال اكس اي شنو هي. هاد اكس اي هادي شنو هي لا لوا ديالها؟ هي لا لوا اكسبونونسيال على حساب داكشي اللي درنا في الاول، داكشي اللي لقينا في الاول هنايا في الاول ديال ليكزارسيس. هنايا راه هادي سوي اون لوا اكسبونونسيال دو بارامتر لامدا. وشنو هي لاسبيرونس و الفاريونس في la loi exponentielle? L'espérance هي 1 sur lambda و الفاريونس هي 1 sur lambda carré. donc l'écart type هو تا هو 1 sur lambda. donc بالنسبة ل xi l'espérance هي l'écart type، وشنا هي 1 sur lambda. lambda راه ديجا حسبناه في الاول، هادشي لقاوه كيساوي 1.3. دونك هادشي هذا غير بالنسبه لاكس اي، ولكن حنا عندنا اس هي لا سوم ديال لي اكس اي. دونك بغينا نعرفو ليسبيرونس ديال اس. علاش غنعرفوها؟ حيت غنعرفو لي بارامتر ديال لا لوا نورمال.
اللي هما l'espérance و l'écart type carré. دونك عندنا l'espérance de S شنو هي l'espérance ديال la somme ديال les x i غادا من 1 حتى ل n و l'espérance ديال la somme شنو هي la somme ديال l'espérance نقدروا نديرو لها هكا وهاد les x i كلهم من 1 حتى ل n راه عندهم نفس l'espérance حيت كلهم عندهم la loi exponentielle دونك هي n l'espérance ديال x i l'espérance de x i هي 1.3 و n هي 50 غنحسبو واش راه تعطي دابا نشوفو l'écart type ولا نشوفو la variance حسن la variance ديال S la variance ديال S هي la variance ديال سيغما نقدر نرجعها هي سيغما ديال variance ديال لي زيكس اي صافي حتى هي تعطيني ان في الفاريونس دونك هنا هادشي اللي دارو ليسبيرونس قلنا هي 1.3 ضربوها في 50 عطات 65 هنايا الفاريونس شنو هي ليكار تيب هو 1.3 دونك الفاريونس هي 1.3 او كاري نضربوها في ان عطات هادشي دونك لقينا لي بارامتر ديال لا لوا نورمال لي اس كتسويها دونك دابا شنو هي لا كيسيون اللي موراها calculer la durée maximale de total des communications en parallèle pour une probabilité égale à 97.5%. دونك الا قلتلك بلي شنو هي البروبابيليتي شنو هي لا دوري ماكسيمال اللي نقدروا نوصلوا ليها وتعطينا هذا البورسونتاج دونك شنو هي البروبابيليتي باش ان اكس ما تفوتش واحد لا دوري اكس شنو هو ولا هنايا راه اس هي لا سوم ديال كاع لي دوري ديال كاع لي زابيل اس ما تفوتش ان هذه عرفناها قالك هي 97.5%. بغينا نعرفو حنا هاد الام يعني شنو هي هاد لا دوري اللي ما نقدروش زعما الماكسيموم ما غنفوتوهاش وغتعطي يكون عندنا هاد البورسونتاج دونك غادي ندير شونجمون دو فاريابل علاش كندير شونجمون دو فاريابل حيت ديك لا لوا نورمال خصني نرجعها سون تري ريدويت يعني دو بارامتر 0 1 يعني شنو كندير كنبوزي واحد لو زد كيساوي اس موان مو على سيغما ليكار تيب ودي هذا ليسبيرونس دونك هذه هي بي دو زد صغر مناش من ام موان مو على سيغما كتساوي 97.5%. هاد 97.5% راها سوبيريور ل 0.5 دونك نقدر نلقاها في الطابلو نمشي نقلب في الطابلو داكشي اللي نلقاه راه هو هذا نقلبو في لو طابلو 97.5% فوالا هي 1.9 هنايا ومن هنا 6 دونك 1.96
المهم هنا غير باش نعاود نشرح تكونوا ما فهمتوش. هنايا كنقلب على هادو اللي هنا هما لي probabilité، وهادو اللي هنا هما دوك لي زاد. هنايا فاش كنلقى مثلا هادي هنايا 96 1.5، هنايا هادي هي لا probabilité اللي انا بغيت، يعني انا عارف البروبابيليتي، كنقلب غير على الزاد، كنمشي كنشوف في لا ليني، كندير بروجيكسيون على لي لين، لقيت 1.9، عشان كندير بروجيكسيون على الكولون لقيت 0.06 وكنجمعهم كندير 1.9 زائد 0.06 هي 1.96، وكنجي كنقول بلي هاد لو ام موان مو على سيغما كتساوي 1.96 وصافي. وكنجبد الام حيت انا ديجا عارفه الميو وعارفه السيغما، دونك ملي كنجبدو الام كنقولو بلي راه هاديك هي لا دوغي ماكسيمال اللي ما غاديش نديباسيوها وغادي تكون عندنا هاد البورسونتاج. دونك فوالا هادشي تا هما اللي دارو هنايا، عطاتهم ام هي 83 مينوت. دونك دابا نشوفو l'exercice الثاني. La moyenne des revenus annuels des employés d'une grande banque est égale à 30 000 dirhams hors taxe. Donnez une borne supérieure pour le pourcentage P des revenus supérieurs ou égaux à 50 000 dirhams. Donc بغينا نبورنيو يعني البورسونتاج باش ان شي امبلويي يكون عنده الريفوني سوبيريور او ايغال 50، بغينا نبورنيوه، بغينا نعرفو داك البورسونتاج صغر من شحال. دونك فوالا دابا شنو هما لي زانفورماسيون اللي حنا عارفين بلي بعدا هنايا عندنا اكس هي فاريابل الياتوار اللي شنو هي اللي هي الريفوني انويل ديال شي امبلويي. دونك اكس هي الريفوني انويل ديال لومبلويي، كل امبلويي راه عنده واحد الريفوني. بغينا حنا نعرفو شحال تقريبا من امبلويي الريفوني ديالو كبر من 50,000 درهم. دونك عندنا هنايا لا موين ديال لي زومبلويي لي لا موين ديال لي ريفوني ديال كاع لي زومبلويي هي 30,000 درهم. لا موين كتفكرنا في ليسبيرونس، دونك ديما منين تشوفوا لا موين غتفكروا في ليسبيرونس. بعدا عندنا اكس شنو هو لو ريفوني ديال ان امبلويي، اكس راه كتبدل، وعندنا ليسبيرونس دو اكس هي 30,000 درهم. وما نديرها 30. دابا حنايا شنو بغينا البروبابيليتي باش ان اكس تكون كبر من 50، بغينا نبورنيوها يعني تكون صغر من شي حاجه، وانا نعرفوها شحال صغر من شحال. دونك كنستعملو حنايا عارفين غير ليسبيرونس، دونك عندنا واحد لينيغاليتي هي اللي كنستعملوها سميتها لينيغاليتي دو ماركوف. شنو كتقول هاد لينيغاليتي؟ كتقول بلي البروبابيليتي باش ان اكس تكون كبر من ا، هاد البروبابيليتي هادي راها صغر من ليسبيرونس على ا. حنا عارفين ليسبيرونس عارفين ا، حيت دابا شنو هاد اكس هادي بغيناها تكون سوبيريور ل50، دونك عارفين ا. هنايا ديجا اكس راها سي ان ريفوني دونك راها بوزيتيف، دونك نقدروا هنايا نديرو غير اكس سوبيريور ل50 حيت قلنا ا هو 50. ليسبيرونس قلنا هي 30، دونك 30 على 50 اللي هي 3 على 5. دونك البروبابيليتي باش ان شي امبلويي يكون عنده الريفوني انويل كبر من 50,000 درهم هي صغر من 3 على 5، دونك صغر من 60%. يعني قل من 60% ديال لي زومبلويي كيشدو 50,000 درهم للعام.
Donc la question les moraha. De plus, sachant que l'écart type est égal à 5. L'écart type كيساوي 5. Donc la variance شنو كتساوي 25 هي l'écart type au carré. Sachant que l'écart type est égal à 5, donnez une borne supérieure plus petite pour P en utilisant cette information supplémentaire. يعني نستعملو l'écart type ولا la variance باش نعاودو نبورنيو. يعني هاد لا بورن هادي اللي لقينا مكافياناش، بغينا نزيدو نبورنيو كتر. دونك كنستعملو واحد لينيغاليتي اللي فيها لا فاريونس مثل لينيغاليتي دو شيبيشير اللي شنو كتقول بلي البروبابيليتي دو la valeur absolue ديال x moins l'espérance supérieure à a. هاد la probabilité مالها راها inférieure la variance de x sur a carré. حنا عارفين la variance، عارفين a هو قلنا هو 50. دونك فوالا غادي نابليكيو هاد لينيغاليتي. دونك حنايا شنو كنقلبو على البروبابيليتي باش ان probabilité ولا البورسونتاج راه نفس المعنى. باش ان الاكس الغوفوني يكون كبر من 50. هنايا غادي نقص ليها ليسبيرونس كتساوي 30. دونك اكس ناقص 30 الى نقص 30 تبقى ليا هنا غير 20. دونك لا فاريونس هي 5 كاري. نورمالمون هنايا راه مخاصش تكون 50 خاص تكون 20 حيت كناخدو هاد لو ا هذا اللي هنا هو اللي كنديرو هنا. دونك 20. دونك تجينا 5 كاري على 20 كاري. دونك هي 25 على 400. فوالا دونك داك البورسونتاج اللي عطانا راه بحال زدنا صغرنا. في الاول قلنا بلي قل من 60% كيتخلصوا قل من 60% كيتخلصوا كتر من 50,000 درهم في العام. هنايا راه البورسونتاج داك 60% راه نقص. غنجيو نلقاو بلي هنايا قالوا 1% مي الا بدلنا ديك 50 ب20 راه غيتبدل. دونك مي غنلقاو شي عدد اللي صغير. دونك فوالا دابا نشوفو ليكزارسيس الثالث. دونك بالنسبه لليكزارسيس الثالث كيقول une entreprise fabrique des piles boutons pour les appareils de mesure et médicales et aussi pour les montres. On choisit au hasard un échantillon de N piles de telle sorte le voltage des piles sont identiquement indépendants et identiquement distribués tels que l'espérance هي 12.3 و l'écart type هو 0.9. هادشي بالنسبة une seule pile. Donc on prend n égale à 60, calculer la probabilité d'un voltage moyen qui dépasse 12. Donc شنو هما les informations اللي قالوا لينا؟ دونك عندنا اكس اي هو الفولتاج ديال لا بيل اي. ليسبيرونس ديال اكس اي هي مو.
شنو كتساوي 12.3. و ليكار تيب ديالها هنايا بالنسبة لكاع لي زيكس اي من اي ايكالا 1 حتى لان، هادشي هذا يساوي 0.9. دونك عندنا n ايكالا 60 كبر من 30، و لي زيكس اي من اي ايكالا 1 حتى لان مالهم راهم انديبوندون اي ايدونتيكمون ديستريبيوي. هادشي هذا بجوج كيعطينا تيوريم سنترال ليميت. شنو كيقول تيوريم سنترال ليميت؟ كيقول بلي ممكن ان لا سوم ديال هاد لي زيكس اي ولا لا موين ديالهم كتكونفيرجي لأون لوا نورمال. اون لوا نورمال خصنا نعرفو لي بارامتر ديالها. دونك هنايا شنو عندنا الفولتاج موين. الفولتاج موين شنو كيعني؟ نسميوه مثلا اكس بار، هو لا سوم ديال لي فولتاج ديال دوك لي زيكس اي من 1 حتى لان ديفيزي سور ان. دونك هاد الاكس بار راه هي اللي عندها لا لوا نورمال دو بارامتر عاد نحسبوهم. دونك عندنا ليسبيرونس دو اكس بار شنو هي هي ليسبيرونس ديال سيغما اكس اي سور ان. دونك هاد ان نقدروا نخرجوها تولي عندنا ان سور ان ليسبيرونس ديال لا سوم. وشنو هي ليسبيرونس ديال لا سوم؟ هي ان في ليسبيرونس ديال اكس اي. دونك غتمشي ان مع ان وصافي غتبقى هي ليسبيرونس ديال اكس اي. دونك هي نفسها هادي هي نفسها 12.3. دونك هي مي. بالنسبه لا فاريونس ديال اكس بار هي لا فاريونس ديال سيغما دو اكس اي سور ان. دونك الا بغينا نخرجو هاد ان سور ان خارج لا فاريونس في ليسبيرونس، فاش كنخرجوها خارج ليسبيرونس كتبقى هي ان سور ان، ولكن في لا فاريونس كتولي هي ان سور ان كاري. عقلوا عليها ديما فاش كيكون عندنا شي كوفيسيون داخل لا فاريونس وكنخرجوه فاش كنخرجوه كيولي كاري. وهنايا لا فاريونس ديال لا سوم. لا فاريونس ديال لا سوم راه هي n فوا لا فاريونس. دونك هادي غتولي هي n في لا فاريونس ديال اكس اي وصافي هي تبقى هي ان سور ان لا فاريونس ديال اكس اي. دونك هي هادي او كاري نديفيزيوها على n. دونك هي هاد ليكار تيب كاري ديال سيغما كاري هي لا فاريونس ديال اكس اي نديفيزيوها على n باش نلقاو لا فاريونس ديال اكس بار. دونك فوالا لقينا هادشي. نشوفو هما شنو دارو. فوالا داكشي نيت لي دارو وحسبو لا فاريونس وحسبوا ليسبيرونس ولقاو لي بارامتر ديال ديك لا لوا نورمال ديال اكس بار. اكس بار هي لا موين ديال الفولتاج
دونك نشوفو لا كيسيون لاخرى. Calculer la probabilité d'un voltage moyen qui dépasse 12. يعني P de X bar كبر من 12. دونك نديرو Z. شنو هي Z؟ هي X bar. خصنا نسونطريو ونغيدويزيو هاد لا لوا نورمال باش تولي اون لوا نورمال دو بارامتر 0,1 موان مو على سيغما. هاد مو سيغما راهم جداد، هما هادو. ديجا مو راه بقات هي ليسبيرونس راه بقات هي ولكن لا فاريانس راه هي تولي هي سيغما كاغي على ان. ولكن حنايا ناخدو بغينا ليكارتيب هو سيغما على غاسين دو ان، ما غاديش ناخدو ليكارتيب الاول ديال اكس اي، بغينا ليكارتيب ديال اكس بار. دونك فوالا انا ندير بريم باش نميزو. دونك هادي شنو كتساوي؟ هي بي دو زد supérieur le 12 moins mu على سيغما. هاد مو راه ديجا عندنا راه هي ديك 12.3 والسيغما هي سيغما القديمة على غاسين دو ان. فوالا نحسبو هادشي هذا شنو غيعطي باش نعرفو واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. هما حسبوه شحال لقاو لقاو فوالا لقاوه نيجاتيف. دونك فوالا نشرح لكم في هاد لو غراف هذا فاش كتكون عندنا زد كبر من شي حاجه نيجاتيف. دونك هنايا الا قلت لكم بلي زد كبر من هاد تناقص 2.58 راه نفس الحاجه الا قلت لكم بلي زد صغر من 2.58. دونك زد كبر من ناقص 2.58 راه هي زد صغر من 2.58. زعما البروبابيليتي راه هي نفسها. دونك فوالا هادشي اللي دارو هنايا. دابا هادي غنمشي نقلب عليها في الطابلو. عندنا 2.58. دونك هنايا غنقلب على 2.5 وفي لي كورون نقلب على 0.08. دونك 2.5 ها هي. دونك هي هاد لا لين و en même temps خصني نقلب على 0.8. دونك هي 2.5 و 0.8 ها هي. دونك ها هي 0.9951. هي هادي. فوالا كنكتبوها هنا نرى وقيلا خاص تكون 51 ماشي 46. دونك البروبابيليتي باش ان لا موين ديال الفولتاج تكون كبر من 12 هي 99.51%. نشوفو لا كيسيون الاخرى. Combien de piles faut-il pour être certain à 95% que le voltage moyen soit entre 12.2 و 12.4. يعني بغينا نكونو متأكدين بنسبة 95% بلي الفولتاج موين اللي هو اكس بار محصور ما بين 12.2 و 12.4. بغينا نعرفو شحال من بيل خاص تكون، يعني كنقلبو على ان. المهم هنايا فهاد لوكا هنايا راه ان ما كتساويش 60. حنا يلاه غادي نقلبو عليه.
بغينا هادشي هادا يكون supérieur على ياش ل95%. دونك هادي مثلا نسميها 12.4 12.2 وهادي 12.4. بغينا إكس بار قلنا تكون هنايا، يعني هادشي هذا، هادي هي البروبابيليتي باش أن إكس تكون هذا. دابا إلا جمعت هاد البروبابيليتي مع هادي مع هادشي اللي في الكحل، يعني هادي زائد هادي زائد هادي، غنلقى 1. وهاد البروبابيليتي هادي اللي هنا راه هي هادي النيت اللي هنا. دونك بي دو إكس بي دو إكس بار محصورة ما بين 12.2 و 12.4 زائد قلنا هادي هي هادي النيت. دونك ندير جوج ولكن نديرها وحدة فيهم، ندير بي دو إكس مثلا صغر من 12.4. هادشي هذا كيساوي 1. دونك نقدر نجبد هادي غير من هادي. دونك فوالا قلنا البروبابيليتي باش ان إكس بار تكون في هاد الانترفال هذا بغيناها تكون كبر من 95%. دونك اول حاجه خصني ضروري ندير شونجمون دو فاريابل. المهم هادشي انا شرحت لكم هنايا درت غير هنايا بحال اعتبرت انا اكس، مي نورمالمون راه كنديرو زد. دونك خاصني حتى ندير شونجمون دو فاريابل، مي راه نفس الحاجه. هادشي زعما راك بغيت نشرح لكم غير بلي البروبابيليتي هادي زائد هادي زائد هادي كتساوي 1. دونك البروبابيليتي باش ان إكس بار تكون في هاد الانترفال هنايا إكس بار شنو غنديروها هي أن نوضعو زد هي إكس بار ناقص مو على سيغما، و سيغما شنو هي سيغما على غاسين دو ان، راه لقيناها قبيله هنايا. فوالا ها هي سيغما ديال إكس بار هي سيغما على غاسين دو ان، و ديك سيغما راه هي سيغما ديال إكس إي. دونك درنا شونجمون دو فاريابل. دونك تا هادي هاد 12.2 تا هي غندير ليها ناقص مو على سيغما غاسين دو ان، تا هادي غندير ليها ناقص مو على سيغما على سيغما غاسين دو ان. دونك هنا فاش حسبوها لقاو هادي ولقاو هادي. دونك البروبابيليتي باش ان زد تكون في هاد الانترفال هذا هي جوج في البروبابيليتي باش ان زد تكون صغر من هادي ناقص 1. تفكروا هاد لا ريلاسيون هادي. دونك نقدر نعاود كاع نبين احسن. دونك هنايا قلنا عندنا هنايا زد، هنايا عندنا موان غاسين دو ان سور 9، وهنايا عندنا غاسين دو ان سور 9. دونك هاد البروبابيليتي قلنا هادي زائد هادشي اللي هنا زائد هادشي اللي هنا كيساوي 1. دونك هادشي هذا بوحدو كيساوي 1 ناقص هادي و هادي. دونك بي دو زد appartient لداك الانترفال اللي هو موان غاسين دو ان سور 9
غاسين دو ان سور نوف كيساوي واحد ناقص هذا وهذا راه هو النيس. هاد البروبابيليتي راها كتساوي هادي، دونك هي جوج بي دو زد هنايا سوبيريور لغاسين دو ان سوبيريور. قبيله وقيلا راك نتغلط درت انفيريور، مهم سوبيريور. هادي غادي ندير ليها هي ان موان بي دو زد صغر، و ان مع ان غتمشي وتولي هي بلوتو ماشي غتمشي، ولكن باش غنكتب كلشي احسن. ان موان دو هنايا ان موان بي دو زد صغر من غاسين دو ان سور نوف. دونك هنا غتولي هي دو بي دو زد صغر من غاسين دو ان، هنايا راه هكا بحال هكا موان. فوالا دونك هاد البروبابيليتي هادي راها كتساوي هادشي، وهادي اصلا راها هي 95%، زعما بغيناها تكون كبر من 95%. دونك هادشي هذا خصو يكون كبر من 95%. خصنا نقلبو على ان اللي كتخلي ديك البورسونتاج يكون كبر من 95%. دونك قلنا بلي هادي هي هادي صغر من 95% ماشي كبر. دونك هاد البروبابيليتي غادي تكون كبر من هادشي هذا. صافي هادي غنجبدوها من الطابلو، باش نجبدو من الطابلو نقولو بلي هداك الشيء اللي لقينا في الطابلو هو هاد غاسين دو ان سور نوف. دونك نمشيو للطابلو، 0.6 فوالا هي هادي هي 1.9 هنا. هاهي 0.975 يعني 97.5%. غنديرو الاسقاط غنلقاو هنا 1.9 وفي لي كولون غنلقاو 6 0.06 يعني هي 1.96. دونك هاد غاسين دو ان سور نوف هي كبر من 1.96. وغادي نجبدو ان لقيناه هو 312. دونك اصغر ان اللي كيحقق لينا هاد 95% هو 312. دونك اصغر ان يعني العدد اقل عدد ديال لي بيل اللي نقدروا نديروه باش يعطينا الفولتاج ما بين 12.2 و 12.40 هو 312 بيل. دونك فوالا هذا هو ليكزارسيس. دابا نشوفوا ليكزارسيس الرابع. مهم غير باش نفكركم بواحد لي ريلاسيون. l'espérance ديال ax هي a في l'espérance de x. la variance ديال ax هي a au carré في la variance de x. l'espérance ديال la somme هي la somme ديال les espérances و la variance ديال la somme هي la somme ديال les variances. المهم نحاولوا تعقلوا على هاد لي ريلاسيون. دابا نشوفوا l'exercice الرابع. Une caisse d'assurance maladie reçoit 120 personnes pour l'obtention de remboursement. On admet que la caisse doit payer en moyenne à chaque personne 1000 dirhams avec un écart type de 60 dirhams. La caisse dispose de 130 000 dirhams. Calculez la probabilité que cette somme soit suffisante. دونك هنا شنو قالوا لنا؟ عندنا ان بيرسون، ان هي 120. دابا اكس شنو هي لا فاريابل الياتوار اللي كتعطينا
شحال غادي نعطيو لأون سول بيرسون، شحال ديال الفلوس غادي نغومبورسيو لأون سول بيرسون، هادي هي إكس إي. دابا أون مويان كل بيرسون شحال كنعطيوها 1000 درهم، هاهي. دونك لا مويان قلنا هي لاسبيرونس، دونك بالنسبة لأون سول بيرسون 1000 درهم. وقالوا لينا بلي ليكار تيب هو 600. هو 600. دونك عندنا جوج الحاجات، عندنا هاد ان كتساوي 120 كبر من 30، وهاد لي زيكس اي من اي ايكالا 1 حتى الان مالهم راهم identiquement indépendants et identiquement distribués. دونك هاد جوج ديال لي كونديسيون كيخليونا نديرو لو تhéorème central limite. théorème central limite شنو هو انه كنقدروا اننا نقولوا لا سوم ديال لي زيكس اي مثلا غنسميوه هو نقدروا نسميوه هو اس لا سوم اكس اي هو شحال غادي نعطيو، شحال غنغومبورسيو لأون سول بيرسون، اس هو شحال غنغومبورسيو لكاع لي بيرسون، يعني 120 بيرسون من لاكاس. ولاكاس راه عندنا فيها شحال، عندنا فيها غير 130 ألف درهم. حنا بغينا نغومبورسيو لهاد الناس فلوسهم، ولكن ما بغيناش بغينا زعما داكشي اللي في لاكاس يقدنا، يعني شحال هي البروبابيليتي باش ان هادشي اللي في لاكاس يقدنا اننا نغومبورسيو الفلوس لكاع لي بيرسون 120 بيرسون. كيقول لنا هذا تيوريم سونطرال ان هاد لا لوا هادي هاد لا فاريابل عندها واحد لا لوا نورمال دو بارامتر. شنو مو و سيغما؟ شنو هو مو ديالها؟ مو ديالها هو ليسبيرونس دو اس، هو ليسبيرونس دو اس، يعني ليسبيرونس ديال لا سوم. قلنا بلي لا سوم ديال ليسبيرونس ليسبيرونس ديال لا سوم هي لا سوم ديال لي زيسبيرونس، يعني هي n l'espérance de xi. دونك هي 120 في 1000، 120 في 1000. دونك غنكتب هنايا، كنكتبو هنا ليسبيرونس، وهنايا كنكتبو لا فاريانس. لا فاريانس ديال اس شنو هي لا فاريانس ديال لا سوم، ولا سوم ديال لا فاريانس ديال لا سوم هي لا سوم ديال لي فاريانس، يعني حتى هي ان في لا فاريانس ديال اكس اي، حيت كاع دوك لي اكس اي عندهم نفس ليسبيرونس وعندهم نفس لي فاريانس. دونك شنو غتجينا هنايا؟ عندنا غير لي كارتيب، دونك خصني ندير 600 كاري، دونك هي 120 في 600 كاري، وغنحسبها نشوفو شحال تعطي. نشوفو هنا شحال عطاتهم باش منهارش. عطات عطات هاد لو نومبر هذا دابا كنكتبو هنايا، كنكتب هنا ديك سيغما كار، هي هادي سيغما كار ديال اس. دونك فوالا دابا حنا شنو بغينا نحسبو لا probabilité باش ان هاد الاس يكون ديما صغر من داكشي اللي عندنا في لاكاس. داكشي اللي عندنا في لاكاس شنو هو 130 ألف درهم. بغينا نحسبو هاد لا probabilité، دونك كنديرو بعدا واحد لو شونجمون دو فاريابل، غنبوزيو هاد زد كتساوي اس ناقص مو على سيغما. بيان سور مو سيغما كنقصد هذا. دونك بي
دو زد صغر مناش من 130,000 ناقص مو هي 120,000 على سيجما. سيجما هي شحال؟ 6000 6572 6572. دونك فوالا خصني نحسب هذا الرقم هذا باش نعرف واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك فوالا هنا نحسبوه نلقاوه بوزيتيف اللي هو 1.52. دونك غادي نمشي نقلب عليه. المهم هنايا فاش كنقولوا هاد اس في هاد لا لوا نورمال، فاش كندير شونجمون دو فاريابل كتولي زد سوي لا لوا نورمال دو بارامتر 0.1. دونك دابا عندي الحق نمشي للطابلو. دابا فاش حسبنا هادي شنو لقينا؟ هذا شحال؟ لقيناه 1.52. غنمشي نجبدو من الطابلو. ها 1.552 ها 0.2 مع 0.5 هي هادي، هي 0.9357. دونك هادشي هاد probabilité كتساوي 0.93. يعني البروبابيليتي باش ان هداكشي اللي غادي نغومبورسي ل120 بيرسون ما يفوتش لينا داكشي اللي عندي في لاكاس، راه هي 93%. يعني راه نسبة كبيرة. دونك فوالا هادشي اللي كنا كنحسبو، كنا كنقولو بلي اكس اي هي شحال كنغومبورسي لأون سول بيرسون من لاكاس، اس هي شحال كنغومبورسي لكاع لي بيرسون من لاكاس، وبغينا هاد لو اس ما يفوتش لينا لا سوم اللي عندي في لاكاس. كنحسبو البروبابيليتي لقينا هي 93.57%. دونك فوالا كان هذا هو ليكزارسيس ديالنا. دونك كنتمنى نكون شرحت مزيان وتكونوا فهمتوا، وكنصحكم باش انكم تعاودوا تقراو الكور، حيت زعما ليكزام يقدروا يكونوا فيه بزاف ديال لي كيسيون د كور. يعني مهم عاودوا طلعوا على الكور وشوفوا وعاودوا خدموا التالي. والله يوفقكم. شكرا.